على مشاريع تكوين الاتحاد العام للشغال بالمغرب. الأخ أنس المكلف بالإعلان بالاتحاد العام، الأختين، الإخوة، نرحب بكم أولا ونرحب بضيوفنا بل بأصحاب الدار. أخ مكرم ولد الدار هنايا عندنا، وربما راه كان عنده هنا في خريطة كان تخدم هنا ياك سيدي. إذا مرحبا. إذا لقاء اليوم ديالنا تيجي في إطار دورة تكوينية اللي مشكورين عليها الإخوان لأن هذه الدورة فدورة لأن كان برنامج تنعرفوا الإخوان، وهذا من المؤتمر التاسع عندنا، يعني التكوين أصبح أساسي، أقول أساسي في المسار ديال الاتحاد العام للشغالين، المسار هذا. وبالتالي كان برنامج لأن الإخوان تيديروا برنامج سنوي، وهذا هاد يومين اللي جاتنا هذه يومين ديال مراكش، وتبرعوا علينا الإخوان في الاتحاد العام هذا نظرا الصدى اللي خلاه تجديد ديال المكتب ديال النقابه الوطنيه للفوسفات، وكذلك الاندماج اللي كان بين النقابتين. اذا هذا الصدى في الاجتماع مع الاخ العبيد كان اتصال مباشر مع الاخوان على اساس يتم برمجه واحد دوره تكوينيه للاخوان، وغادي تستافدوا من الاساتذه. اقول التجربه ديال سنوات، ومشي تجربه باش نعطيك من المعطى الاخ مكرم، راه تجربه دوليه، راه مكون دولي وعنده واحد التجربه في واحد المجموعه ديال الدول. اذا راكم واحد الخبره اللي ما متوفراش علينا حنا، وغادي نستافدوا منها ان شاء الله، وغادي نخليو هذا الثله ديال المناظره. اليوم اللي كان فيه اندماج ديال النقابتين كنتمنوا باش يكون تكوين الاخوه ديال اعضاء المكتب الفرع ديال النقابه، وكذلك نحيي الاخوه ديال اعضاء مكتب الفيديو على راسهم الاخ شباب. هذا كان يدل على هذه المساله اللي تقول الاخوه في هذا سميت شنو نقول هذه الدوره التكوينيه. كنشكر الاخوات كيف ديال حضور قطاع الصحه، وكذلك اخوه ديال الجماعات المحليه، وكذلك الاخوه ديال التعليم، والاخوه ديال الصحه حييتهم، وما ننساش الاخوه ديال الفوسفات والاخوه ديال واتزم اللي باشرونا اليوم. نسيتي ما قلتيهاش السي لا، الاخوه ديال واتزم راه جاو ديالوا المكتب ديالهم، مرحبا بهم. راه جاو 4، كانوا بغيو يجيو طلبوا شي يجيو 10، قلت لهم هذاك الشيء ليميتي محدود، فكنحييهم حتى هما وكنشكروهم. وكنشكر الاخ المكون السي مكرم، وكذلك الاخ انس البقالي اللي غادي ان شاء الله باش هذا الشيء ديال المسؤول على هادشي ديال الاعلانيات، وغادي يكون تبع هادشي ديال الفورماسيون. وكنشكر اللجنه التنظيميه اللي قامت بهذا الشيء باش نخبر الاخوه بان راه كان اللجنه التنظيميه ديال الفوسفات الاخوه كاملين في الخير، كاع اعضاء المكتب وكذلك اعضاء مجلس الفرع، لان حنا ولينا كنجتمعوا ب 50 باش تكونوا على بالكم حتى 60 الاخوه ماشي في المكتب ولكن كيحضروا منضبطين افضل من الاخوه اللي في المكتب. ونتكلموا على الوظيفه العموميه، ونتكلموا كذلك على الحكومه كأم ديال الوزاره. فهاد الشركاء الاجتماعيين هما اللي كيلعبوا الدور الاساسي في التنميه ديال البلاد. لو سوسيو ايكونوميك ديال البيي ديال البلاد ما تيمكنش ينجح الا ما كانتش هاد الثلاثيه التريبارتيزم كتعمل في لا بون ديريكسيون و لو بون سونس اي لا ميم فيزيون. الا كنا حنا خارجين هاد الطريق، ولا الباترونه خارجه هاد الطريق، ولا الحكومه كتكون خارجه الطريق، ما تيمكنناش ننجحوا لا في الحوار الاجتماعي ولا في التنميه الاقتصاديه ولا في التنميه الاجتماعيه. فاحنا في الاتحاد العام التوصيه الاولى اللي خديناها بعين الاعتبار هي اننا خصنا نعطيو المثال. حنا كاتحاد العام الشغالين كنقابه بغينا نردوا الاعتبار للعمل النقابي. كيفاش
وبالقجدي باش ملي كتجي عنده كتسهل عنده المأمورية كيطاكيك كيدير لك لوبستاك. إلا مشيتي انت خاوي سي نورمال اوتوماتيكمون غادي يغلبك، كتولي بوش بي دوفون لوي باسكو هو كيتكلم معاك بالقانون. هو اللي وقع دابا لصاحب السيليتي دابا في فرصه. وإلا كنتي فعلا فاهم، ماشي تنقولش مثقف، لا فاهم الموضوع، واش انت غادي مثلا حنا كنتكلموا مثلا هذا صحاب الفوسفات، ولكن غادي تكون ولد الفوسفات، ولكن راه عضو المكتب ديال خريبكا، عضو المكتب الاقليمي، يمكن تمشي تدافع على واحد المؤسسه معينه، يمكن كذا، ما غاديش تمشي غير من دايرتك الراس بلا ما يكون عندك معطيات. سي بور سولا كو من بعد غادي نتكلموا على لا جيستيون دو بروجي، مي لو بروجي هو اللي قلت لكم مطلوب. هذا مطلوب سي ان بروجي، donc il nécessite une anticipation, une réflexion, une stratégie de travail que vous devez mener pour réussir المطلوب ديالكم. Sélection des participants, formation et spécialisation des membres. هنا فين قلنا بان هاد لا ميتريز ديال السوجي نيسيسيت واحد التكوين، واحد لا فورماسيون، واحد ليديكاسيون باش يمكن الانسان يزيد لقدام. وقلنا بان في المؤتمر التاسع الاخ حميد شباط كيقول لك راه النقابه اللي ما دارتش الحداثه غادي تبقى دائما اللور، لان المنخرطين اللي كانوا بكري ماشي هما المنخرطين ديال دابا. كتلقى مثلا دي ليسونسيي، دي دكتور، دي انجينيور، دي تكنيسيان اكسيتيرا، كلشي طريق. مشى عهد ان تكذب عليه، ما تيمكنش تكذب عليا انا دابا، راه غير تكلم نعرفك شنو راسك، باسكو جو سوي ان انتيليكتويال. Tu ne peux pas me faire des examens. Tu ne peux pas arriver. بكري كانوا الناس واحد العدد أميات كيتيقوا في هذاك اللي شوي من قاعة ديال العروض، كنمشيو كنزورو المقر ديال العام. دخلنا كنا مشينا للبور، كاينه نقابة ديال الناس ديال البيشور اللي داونا للبور باش شفنا لي ديفيكولتي اللي كيعيشوا فيهم العمال اللي خدامين في هذا المجال. فما نقولش لكم انه تري كاتاستروفي. الناس خدامه في واحد المكان اللي ماشي غير لو دونجي 100%، mais je peux dire aussi c'est un danger 300%. خدامين في واحد المسألة اللي هي خطيرة جدا. فدخلنا للبور، وكان الاتحاد عام بارز هذاك النهار لأن خدمنا جميع السلطات، يعني المخزن كله خدم تحرك. علاش هذا الاتحاد العام كذلك واش الشركه دارت كنوصل اعتراف ما كيجيوش كيجيو كيقابلوا الناس. هذا صحيح التقتيل على الجهاز التنفسي، الاجراءات كبير في يجي من بعد، قال لك راه يجي من بعد، ما دري حنايا دابا من بعد نديرو الشيمياء كثير بحال الفلوباسي، قال لكم بعد السيليكوز سي ستافا راك خدمتي في لا روسيت 8 كاطار وكذا في السبعينات كما قلتي، لان لي زاجون دو سي بي كانوا كيخدموا في الغار في السوتيرن. دابا انا علاش قلت لهم السيليكوز نديروها، لان
باقا بتيت بارتي في الفوسفات لان بعد تيجبدوا الفوسفات دابا كيقيسوا دوك الاحجار دابا كاينه فيه جات الطاقه والمعادن في 2006 وصلنا بان كاين السيليس كاين لي سيليس باقيين تيتواجدوا وخاصه في سيدي شنان في خدام السر الكراكي كاينه بكثره. هاد لارسونيك سيتي ماتير توكسيك اللي كتوجد في الفوسفات. لارسونيك اش كدير كونسير كيتاني كونسير ديال الجلد سو كي في انا كنوصي كاع العمال هذه هي الحمله اللي كنت ندير بعد ديريغي دو سكوريتي لارسونيك كنوصي كاع العمال كي سيرتو لي زاجون دو سي بي كي سون اكسبوزي او بوسيير باغ اكزومبل الاخوان اللي في الشارجمون في الموفمون في باكيفيد وهذا ستيريل وهذا كانوا لي زون داك السيرفيون شونتي وداك الشيء الاخوان اللي كاين في هذا كنوصيهم علاش خصو يدوبوش يوميا لان كتبقى في الجلد واش كدير كونسير ديال الجلد الحكه خاص كيولي يحك كل واحد بزاف. لو كادميوم il attaque les organes calciques de Kohima. Le cadmium il absorbe هادشي اللي كانوا لي الميدسان دو ترافاي الدكتور قايدي واحد المره انا قلت معاه كيبغي نعرف هادشي وجبدوا لي هذا. لو كادميوم il attaque les organes calciques de Kohima مثلا وقال لي اتاك او نقولوا حنا il absorbe. علاش؟ دابا قال لك كيوقع الحال لان الانسان المكون ديالو هو الكالسيوم مغنيسيوم بوتاسيوم نيترات سلفات املاح معدنيه كامله. بعد قال لك اللي قريب الفوسفات بزاف بحال اللي جبت لك باركيميد شارجمون المومون هادشي تيوقع بحال لابسوربسيون كيبدا هو كيالا كيف كتلقاه ديما مقلق ديما معصب ديما ستريسي اجون دو سي بي. علاش؟ كاين واحد المكان اللي قريب لهذا خصو ليكيبمون ديالو تكون هذا وخصو مره يكون بعاد من هذا او لا يشرب الحليب بزاف. هادشي اللي كان قال لي الدكتور كيدي واللي يشرب دوك لي زوبول بيفار اللي قلت لكم دوك لي زوبول بيفار اللي كيكونتيان بوتاسيوم المغنيسيوم هذا لو كادميوم. نسيتي واحد من المسائل اللي ما قلتيهمش لو نويزونس او ترافاي. لي نويزونس او ترافاي داك عارفينهم لو بروي لا شالور l'éclairage, الفيبراسيون. انا جو مغابيل تري بيان فاش كنت ديليغي سكوريتي كتبت مشيت اجتمعت مع المديرين في الدار وداك الشيء بالجرأه ديالي قلت لهم الكالسيناسيون عندنا لي روت بحال المطر في مزدع بزاف وكاع دوك اللي كانوا خدامين اللجنه اللي كانت معايا حيت الصراحه هاد الفرصه هذه اللي تحت لنا اننا نحدوا هاد الامراض اللي كاينه فيها في التفشل في الفوسفات يعني عمرو تجبد وعمرو شي واحد قال لنا دير شي موضوع على هادشي هذا حتى جا الاخوان نشكرهم غادي نحاول غادي نقراو غير الموضوع في التفاصيل. للعمل دور رئيسي في عمل الناس لان معظم الناس يمضون على الاقل 8 ساعات كل يوم في ميدان العمل والاوراش. لذلك فانه ينبغي ان تكون بيئة العمل مأمونة وصحية، لكن ذلك ليس هو حال كثير من العمال. ففي كل يوم يواجه عمال قطاع المكتب الشرعي في الفوسفات كثيرا من المخاطر الصحية، مثلا على سبيل الحصر الأغبرة والغازات، الضجيج، الاهتزازات، درجة الحرارة الشديدة، توقيت العمل ورداءة المياه المستعملة. لسوء الحظ بعض أصحاب العمل يأخذون على عاتقهم قليل من المسؤولية تجاه حماية وسلامة العمال. في الحقيقة أن بعض أصحاب العمل لا يعرفون أن من مسؤولياتهم الأخلاقية والقانونية هي حماية العمال، وكنتيجة للمخاطر ولنقص الانتباه الذي يتم إيلاؤه للسلامة والصحة، فإن الحوادث والأمراض المترتبة بالعمل شائعة في منتشر الفوسفات. الأغبرة تؤثر الأغبرة على الجهاز التنفسي لما كما قال السمور كما قال الأخ أمراض اللي كالربو والسيليكوز تأثير على شبكة العين، حساسية الجلد. أما الغازات تؤثر بشكل عام على الدورة الدموية وارتفاع الضغط والجهاز العصبي منذ الشهور ما كنحسبولهاش واحد الوثيقة إخبار هي مصبحات ضرورية مفروضة. كنأسس مكتب نقابي والشروط إضافة ما كان جاري بالعادة إبلاغ أو تبليغ نسخة للسلطات
ايضا مفروض عليا نبلغ المندوبيه الشؤون. حصل واحد التغيير في السن، تغيير ايضا او المستوى على مستوى الصلاحيات، كاين توسيع المهام اللي كيف اللي عشناها جميع، هو اعطاء واحد الاهميه للعمل النقابي سواء على المستوى الوطني او على المستوى الاقليمي او المحلي. وهذا الشيء هو اللي كان من خلاله كتحاول الحكومه السابقه تمكسس الحوار الاجتماعي باش تعطي لذاك التفاوض واحد القيمه. مع الاسف الحوار الاجتماعي فكره المؤسسه ديالو الان جامده، لان حتى الناس اللي غادي يجيو يبلغونا ما بقى عندهم ما يبلغوا. والحوار الاجتماعي واقف على مواضيع مهمه. ما هو شكون اللي ضايع الاجهزه، ما بقاش التغيير ديال منظومات الوظيفه العموميه بسبب التقاعد في المشاكل، الشوماج كيكثر، الانالفابيتيزم كيقوي، دونك كاين ملفات كبيره وما قادرينش نواجهوها. خاص ناس اللي عندهم تجربه، ناس اللي فاهمين، جاري معاهم واحد اللوكوموتيف التجربه باش يلقاو الحلول. اللي خطير ما تنساوش على شنو حدث في جانبنا، واللو بلو غاف هو الله يستر الا ما تحكمناش حنا جميع الوضعيه يمكن فلت من يدينا وماشي في مصلحه، دونك توسيع المهام النقابيه على مستوى وطني وعلى مستوى في المصالح الاقليميه والاجتماعيه. دونك توسيع مجالات الاستشاره والتمثيليه في الاجهزه الوطنيه. دونك هذه كلها اشياء الأخت السيدة شامي حسناء، تفضلي. الغازو نديروه في الريستورون. شوف الذكرى هو